السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أحمد نصر في فيديو جديد من فيديوهات تمام. في الفيديو بتاع النهاردة هنتعلم إزاي نعمل إعلان فيسبوك من الألف للياء بأسلوب بسيط. لكل المبتدئين اللي كانوا بيسألوا على النقطة دي. طيب، أنا مش هطول في المقدمة، هنخش في الفيديو على طول. ما تنسوش طبعا تعملوا شير ولايك للفيديو دوت عشان يوصل للناس كلها. يلا بينا على الشرح. الفيسبوك نفسه الاعلان الممول بيتعمل من الفيسبوك. طيب اعمل الاعلان ازاي؟ في طبيعي لو انا رحت بصفحتي كده هتلاقي تحت اي بوست في كلمه بوست دي بينفع يتعمل منها اعلان. طيب امتى اعمل اعلان من هنا؟ ابدا. ما تعملش الاعلان من هنا مهما جرى. لو ما فيش اي وسيله تانية تعمل بيها اعلان غير من الزرار ده ما تعملوش. انت بالظبط لما بتدوس على الزرار دوت بتعرض الفيسبوك ان انت عمرك ما عملت اعلان قبل كده. فبيبدأ إن هو ياخدك على قد عقلك، خلينا نقولها كده. إيه، حط اللي أنت عايزه وهو ولا كأنه شايف، بيبدأ يوصلك للناس زي ما هو شايف إن هو ده الأصح. طيب الإعلانات بتتعمل منين؟ بتتعمل من حاجة اسمها أدز مانجر. مدير الإعلانات بيكون في الواجهة دي كده. طب لو مش موجود هنا هاجي بعد كلمة الفيسبوك واكتب أدز مانجر، ADS MANAGR. لما بدوس انتر بيفتح لي الواجهة اللي قدامنا. طيب خلينا نتكلم على كام حاجة الأول قبل ما نبدأ في إن إحنا نعمل الإعلان. هو انا لما اجي اعمل اعلان الفيسبوك بيحاسبني ازاي على الوصول للفعلي؟ يعني لما حد يشوف يدوس على اعلان يبدا يخصم مني فلوس؟ لا. ناس كتير بتبقى فاكره ان الموضوع كده. الموضوع مش كده خالص. الموضوع ان انت بتقول للفيسبوك مثلا انا هدفع 10 جنيه، بيبدا هو كسيستم يقول لك ال 10 جنيه دي المفروض توصلك وليكن ل 10 بني ادمين. حلو لحد هنا؟ تمام. يعني ايه؟ يعني هو في كل الاحوال هياخد ال 10 جنيه. انت جبت نتائج ما جبتش نتائج هو هياخد ال 10 جنيه. طب بيحسبها لك ازاي؟ يقول لك والله ال 10 جنيه هتوصلك ل 10 افراد. طيب لو واحد تفاعل هيقول لك ان الواحد ده ب 10 جنيه. لو اثنين تفاعلوا هيقول لك ان الواحد بخمسه، ثلاثه 33. بيبدا يقول لك على النقط دي، لكن هو في النهايه هياخد ال 10 جنيه. طيب لو انا حطيت ال 10 جنيه وهو فهم ان انا المفروض هتوصل ل 10 بنات، ممكن توصل لسبعه بس. اه طب ممكن توصل ل 15. اه طب ده بيعتمد على ايه؟ بيعتمد على كميه التفاعل مع البوست اللي انت عامل اعلان عليه. يعني ايه؟ يعني الفيسبوك اهم حاجه عنده الناس اللي قاعده عليه، مش انت خالص، مش المعلن، لا المستخدم. ليه؟ عشان كل ما المستخدم مرتاح كل ما هيقعد على المنصه بتاعتي وقت اكتر، كل ما هعرف استغله اكتر. طيب لو المستخدم بتاعي بيتفاعل مع البوست بتاعك يبقى البوست بتاعك حلو، عاجب المستخدم، بخليه يقعد اكتر، فده معناه ان البوست كويس، فوصله الناس اكتر من اللي انت كنت حاططها كرنج. طيب هي وصلت للمستخدمين مش كتير اتفاعلوا معاها، يبقى البوست وحش. يبقى وصلوا كميه اقل، خلينا نخلص وخلاص التكلفه تبقى اعلى. يعني مثلا هو وصل البوست بتاعك لخمسه، لو ثلاثه اتفاعلوا منه فبدل ما يوصل ل 10 هيوصل ل 15. طب وصل البوست بتاعك لخمسه واحد اتفاعل معاه، بدل ما يوصل ل 10 هيوصل لسبعه. ده اختصارا. فهمنا النقطه دي؟ طيب دي عشان نبقى فاهمين اصلا الاعلانات بتتعمل ازاي. طيب انا لما هاجي اعمل اعلان المفروض ان انا بخش وزي ما تيجي معايا؟ لا. المفروض انها بيبقى عندي ورقه بيضاء اكتب فيها كل الاوبشنات اللي انا عايز اوصل لها في العميل بتاعي. يعني ايه؟ يعني سنه، آه، جنسه راجل ست، ساكن فين، شغال ايه، معاه عربيه نوعها ايه. كل الكلام ده هيفرق معايا جدا. مين اكتر حد يقدر يديك التفاصيل دي؟ اللي بيتعامل دايركت مع الحاجه اللي انت بتبيعها. يعني مثلا لو انا ببيع كوتشيات فاكتر حد هيفيدني الراجل السيلز اللي بيبيع. عقارات نفس الكلام. ليه؟ هو اللي بيتعامل مباشره مع العميل ده، فيقدر يقول لي والله اكتر الناس اللي بتجي لي راكبه عربيه تويوتا كرولا. فانا كده عرفت ان العميل بتاعي الاغلبيه منهم تويوتا كرولا. طيب العميل بتاعي اغلبه ستات، هبقى عارف ان اغلبه ستات. كل الكلام دوت بكتبه في ورقه اسمها ايه؟ باير بيرسونا. سيبكم من الاسامي عشان هي تمام. باير بيرسونا دي يعني مواصفات العميل اللي انا محتاجه. تمام؟ تمام. فهمنا النقطه دي؟ طيب نروح بقى نعمل ايه؟
اول ما بدخل اول حاجه بعملها بدوس على كلمه كرييت دي عشان اعمل الاعلان بتاعي. بيفتح لي الصفحه اللي قدامنا دي. الصفحه دي بيقول لي ايه؟ بيقول لي الهدف من الحمله بتاعتك. يعني ايه؟ يعني انت عامل الاعلان ليه؟ طيب هي هتفرق معاه؟ اه، هنعتبر ان الفيسبوك مقسم البني ادمين كلها اللي عليه، يعني مثلا هو عليه مليون بني ادم او مليار بني ادم، مقسمه في دروب. الدرج ده awareness، يعني ايه؟ وعي. يعني الناس اللي فيه مثلا بتعمل ترافيك، بتعمل كومنتات، بتعمل الكلام ده كله. هي دي الاهداف. هنعتبر ان كل هدف من دول دور. يعني ايه؟ يعني انت لما تقول له انت عايز الهدف بتاعك وعي، وعي يعني ايه؟ يعني يوصل لناس كتير مش فارق معاه غير ان هي تتفرج على الاعلان بس، ما تعملش تفاعل ولا تعمل اي حاجه من دول. فيروح ياخد اعلانك في الدرج اللي فيه الناس اللي بتعمل كده، اللي اسمها وعي. طب انا لو عايز ناس بتزور، تعمل زيارات والكلام ده، هياخد الاعلان بتاعك يحطه في الدرج اللي فيه الزيارات. فهمنا كده النقطه دي؟ طيب ايه الاهداف دي بقى؟ اويرنس دي يعني الناس وعي، مجرد ان هي بتشوف الاعلان او بيعدي عليها اكتر من مره او الكلام ده كله. ترافيك، بتعمل زيارات للموقع الالكتروني بتاعك. انجيجمنت يعني تفاعل، يعملوا لايك وكومنت وشير على البوستات او يعملوا فيو للفيديو. ليدز بتعمل فورمه ان العميل اللي داخل يملاها. اب ان هو يعمل تنزيل للابلكيشن. سيلز لو انت هتبيع حاجه على الفيسبوك وعامل لها كاتيجوري على الفيسبوك او كتالوج على الفيسبوك نفسه. طيب في الاغلب احنا بنستخدم ايه؟ في الاغلب بنستخدم الانجيجمنت. ليه؟ بيكون هي الافضل، ان انا عايز ناس بتتفاعل بالفعل. يا اما بتعمل لايك، يا بتعمل كومنت، يا بتعمل شير، يا بتزور، يا بتشوف الفيديو، يا بتبعت رساله. كل الكلام ده في الانجيجمنت. لحد هنا تمام؟ تمام. هندوس كونتين. بالنسبه للعقارات احنا بنختار ايه اصلا؟ لو هتبني الفورم بتاعك بالنسبه للعقارات، لو هتبني الفورم اللي هو اسم حضرتك ايه، مهتم بمشروع ايه، رقم تليفونك، الايميل، الكلام ده كله يبقى ليد جنريشن. لكن انت ممكن برضه كعقار تشتغل انجيجمنت. تحط البوست بتاعك عادي خالص وتختار ان هو يبعت لك رساله، او ان هو يزور موقعك الالكتروني اللي فيه لاندنج بيج بتتكلم عن المشاريع العقاريه اللي انت شغال عليها. اول ما بدوس بيظهر لي الصفحه الرئيسيه ديت ما بعملش فيها اي حاجه غير ان انا اغير الاسم. وليكن هقول ان ده اسمه تيست، وبعد كده هدوس نيكست. اي حاجه تانية موجوده هنا؟ لا، مش عايز اي حاجه من اللي موجوده هنا. بيحولني بعد كده على الصفحه التانية الاوتوماتيك اللي هي قدامي دي اهم صفحه في الاعلان كله، نركز فيها. طيب اول حاجه فيها بيقول لي الاد سيت نيم، مش هيفرق معايا كتير، بس خلينا نقول مثلا تيست عقارات، تيست رياض. تمام كده؟ تمام. بعد كده بيقول لي انت عايز تعمل ايه؟ التفاعل اللي انت محتاجه ايه؟ اول اختيار ديت ان انا عايزه يكلمني كرسائل، يكلمني على الماسنجر، يكلمني على الواتساب، يكلمني على التطبيق بتاع الانستجرام كرسائل، اسمها مسجنج ابس. لو نزلت تحت كده بعد اختيار هيقول لي انت عايز ايه؟ ماسنجر ولا انستجرام ولا الواتساب؟ ده لو انا عايز كرسائل. طيب لو انا عايز بقى التفاعل على البوست نفسه هختار اون يور اد، على اعلانك. ببدا انزل لتحت فبيقول لي انت عايز ايه؟ التايب بتاعها ايه؟ يشوفوا فيديو وانت هتعمل اعلان للفيديو فعايز الناس تشوفه، ولا عايز الناس تتفاعل مع بوست بلايك وكومنت وشير، هتختار بوست انجيجمنت. ولا عايز ايفنت دوت لو انت عامل حدث وعايز الناس تجي، فهو انت في الاغلب يا بتختار بوست يا فيديو لو هو فيديو. خلينا نختار كأنه بوست انجيجمنت. الثالثه ويب سايت، انت عايز الناس تروح الويب سايت بتاعك. دي لو انت عندك ابلكيشن وعايز تنزله، دي لو صفحه وعايز تعمل لها لايكات. فانت في الاغلبيه بتختار الرسائل، يا بتختار لايك وكومنت وشير، يا بتختار زيارات للويب سايت. غيرهم لا، هم الثلاثه دول اهم ثلاثه. تمام. احنا هنقول ان احنا هنختار اون يور اد، ان انا محتاج ايه؟ محتاج ان اعمل كومنتات، ان الزائر بتاعي يعمل كومنتات. طب ليه؟ لان انا لو عمل كومنت اقدر احول الكومنت ده لزياره يروح موقعي. ايه ده؟ ازاي؟ من خلال الادوات بتاعتي. طب ايه تاني؟ اقدر ان اي حد يعمل كومنت يتبعت له رساله، فانا كده بسعر بس التفاعل على البوست اللي هو الكومنت خليته زياره وخليته رساله من غير ما ادفع فلوس زياده. فالطبيعي ان انا اختار اون يور اد واختار بوست انجيجمنت. دي النقطه الاولانيه. في اي ازمه فيها؟ حلو.
هننزل بعد كده للنقطه الثانيه اللي هي البادجت، انا هدفع كام. في الطبيعي بيبقى عندنا اختيارين، يا اما ميزانيه يوميه، يعني انا عايز كل يوم اصرف مثلا 100 جنيه، يا اما ميزانيه الحمله كلها. طب ايه الفرق ما بين دي ودي؟ مفيش اي فرق غير حاجه واحده، لو انا اخترت ميزانيه الحمله كلها بيفتح لي اوبشن كده ان انا اقدر اقول كل يوم يشتغل من الساعه كام لحد الساعه كام. والله انا عايز مثلا يوم الجمعه يشتغل من 6 الصبح لحد 3 الظهر، ببدا احدد كل الكلام ده. طيب انا مش فارق معايا الكلام دوت وعايزه يشتغل على طول، يبقى مش فارق معايا، يا اما يوميه يا اما ميزانيه الحمله كلها مش هتفرق. بس انا في الافضل بحب اختار ميزانيه الحمله كلها، بحيث ان انا ابقى حاطط المبلغ اللي هيتصرف كتوتال، وليكن انا هصرف مثلا $30. لحد كده تمام؟ تمام. بيقول لي الاعلان بتاعك يبدا امتى؟ هيبدا النهارده دلوقتي. لو انا عايزه يبدا في وقت بعد كده بختار الوقت واليوم زي ما انا عايز. ينتهي امتى؟ انا هقول مثلا ان هو ينتهي كمان 3 ايام. لو خدت بالك مع كل تغيير انا بغيره بيبدا يتغير هنا. دي يقول ايه؟ ده بيقول لي المتوسط اللي احنا اتكلمنا فيه بقى في البدايه. فاكرين ال 10 جنيه اللي هيوصل ل 10؟ نفس الكلام، بيقول ان انت ال $30 هيوصلك يوميا من 5000 ل 15000، واللي هيتفعل بالفعل من 700 ل 2000. طيب، طب انا احط فلوس قد ايه؟ انا لسه مبتدئ ومش عارف احط فلوس متوسط قد ايه. بص، هو عموما ما حدش بيعمل اعلان من اول مره انه يحط فلوس كلها فيها. في البدايه بنعمل حاجه اسمها سبليت تيست. يعني ايه؟ يعني بنعمل جس نبض للسوق. ببدا اشوف الجماهير اللي انا حاططها دي صح، المنصه اللي انا مختارها صح، ان انا مثلا مختار ان الناس تكلمني على الماسنجر، فانا فعلا الناس كلمتني ولا لا. طب السبليت تيست ده اقل مده ليه قد ايه؟ 3 ايام، عشان يبدا يظهر لك بيانات صح، تبقى عارف. والله انا مثلا محدد من 18 ل 80 سنه، اللي اتفاعل معايا من 30 ل 35، يبقى الاعلان الجاي اخليه بس من 30 ل 35. والله انا كنت مختار رجاله وستات، لقيت اللي بيتفاعل معايا اكتر رجاله، فانا شيل الستات بحيث ان انا الفلوس اللي بصرفها توصلني للجمهور اكتر من الحته اللي انا عايزها. فالسبليت تيست زي ما قلنا هو تيست بجس بيه السوق عشان اقدر اوصل لافضل نتيجه. طيب امتى اعرف ان انا وصلت لافضل نتيجه؟ لما ابدا اعدل اعدل اعدل، بدل ما انا الفلوس بتقل معايا والنتيجه بتزيد، بدات العكس، الفلوس تزيد والنتيجه تقل. ساعتها ارجع لاخر حاجه انا عملتها واقف عليها واحط بقى فلوس كلها فيها. طيب بعد كام سبليت تيست، يعني بعد ما انت بتعمل سبليت تيست في سبليت تيست وتبدا تفلتر الجمهور بتاعك، بتوصل لمعادله ان انا هدفع جنيه يجي لي عميل. ازاي؟ مثلا انا بصرف 30 جنيه عشان يجي لي اوردر، ال 30 جنيه دول بيخلي كام واحد يكلمني؟ بيخلوا 30 واحد يكلمني، بس من كل 30 واحد واحد بس اللي بيشتري. فانا كده بصرف 30 جنيه يجي لي عميل. تمام كده؟ طيب انا لو عايز عميلين هصرف 60، لو عايز ثلاثه هصرف 90، بوصل لمتوسط تكلفه العميل الواحد. حلو كده؟ تمام. طيب في الطبيعي المتوسط اللي انا احطه هنا كام لليوم؟ في الطبيعي انا كاحمد لو انا ببيع منتج رخيص بحط قيمه سلعه منه، يعني انا ببيع كوتش ب 200 جنيه يبقى اصرف 200 جنيه في اليوم. طب ببيع حاجه ب 500 جنيه اصرف 500 جنيه في اليوم. طب انا بتاع عقارات، الشقه بمليون وكسور هحط مليون وكسور في اليوم؟ لا، بتاخدها بقى بالرينج، مثلا تحط 1000 جنيه في اليوم وتشوف ال 1000 جنيه وصلتني بكام بني ادم، تفاعل معايا كام بني ادم، ابتديت اكون صوره فابتديت تعرف المفروض احط قد ايه. حلو كده؟ دي نقطه البادجت. نبدا نتكلم في حاجه بعديها، في اي مشكله فيها؟ تمام. نبدا ننزل لتحت شويه هنلاقي حاجه اسمها الاودينس. طب لو عملنا تيست مثلا فلوس اقل النتيجه هتبقى اقل. بدل مثلا انا هحط 1000 جنيه، لو انا عملت تيست بفلوس اقل، يعني مثلا حطيت 100 جنيه في مجال زي العقارات، ال 100 جنيه ممكن توصلني لبني ادم واحد، فانا فين التيست اللي انا عملته؟ هبقى خسرت ال 100 جنيه من غير ادنى مقابل. فاقل حاجه كعقار 1000 جنيه يوميا. المجالات التانيه زي ما انا قلت لك المتوسط ده. طيب هبدا انزل لتحت حاجه اسمها الجماهير.
دي تقريبا المشكله بتاعت اي حد بيشتغل اعلان. طيب فاكرين الورقه اللي احنا اتكلمنا عليها اللي هي الباير بيرسونا؟ هي اللي فيها الحاجات اللي انا هحطها هنا. طيب تعالوا نفتح نعمل ايديت لكل الفلاتر عشان خاطر نتكلم عن حاجه حاجه فيها. عملت ايديت لكل حاجه فيها. تمام. تمام. نبدا بقى. في الاول بيقول لي انت عايز ناس مكانها فين. فانا هقفل دي واقول له مثلا أنا مش عايز ناس مصر كلها، لا انا عايز مثلا القاهره. فاكتب كايرو. هيبدا يقول لي القاهره مصر. هدوس عليها. هيبدا يعمل لي دوريه حوالين القاهره. طب انا حابب اكبر الدوريه دي. هدوس على العلامه دي وابدا ان انا ازود بدل 25 34. شوف زاد. طب حابب اصغرها. نفس الكلام بالظبط. طيب انا عايز وليكن مكان انا مش عارف اسمه، وليكن انا عايز الناس اللي جوه مدينتي وما حولها، بس انا مش هعرف اكتب مدينتي. هتاكد ان دي انكلود بالاخضر واروح على دروب بين واجي عند مدينتي وادوس كده. عملت لي دوريه حوالين مدينتي. طب انا شايف ان الدوريه دي كبيره، انا عايز اقل من كده، عايز 5 مليون. طيب دي عرفنا كده كانكلود، يعني انا عايز الناس اللي في المنطقه دي. طيب انا والله وانا بعمل الاعلان بتاعي اللي فات في القاهره كلها بتطلب وكلها عامله معايا اوردرات، بس الناس اللي في شبرا الخيمه مش بتطلب. فانا كده مستهدف برضو الناس اللي في شبرا الخيمه، فاشيلهم ازاي؟ هاجي عند كلمه انكلود وادوس عليها واختار اكسكلود، يعني حذف او استبعاد، واجي على دروب بين شبرا الخيمه. كده هو هيعمل ايه؟ هيوصل لكل الازرق ويستثني اللي بالاحمر. طب بالكبيره انا ممكن اصغرها زي ما انا شايف 2 ميل مثلا. شفت صغرت ازاي؟ طيب في اي مشكله في الكلام ده؟ تمام. في حاجات بقى الناس ما بتاخدش بالها منها زي ايه؟ زي الزرار ده. ده فيه 4 اختيارات، اغلب اللي بيعمل اعلانات ما بياخدش باله من الكلام ده. طب ايه ال4 اختيارات دول؟ اول اختيار ناس عايشه وكانت مؤخرا في اللوكيشن ده. طب ده يعني ايه؟ هنفرض ان انا ببيع عقارات ومختار مدينتي، مختار الرحاب، مختار الاماكن اللي الناس فيها تدفع فلوس في العقار، واخترت people living or recently in this location، يعني كانت عايشه او مؤخرا في الموقع ده. هيوديني اللي شغالين اوبر، هيوديني للعمال، هيودي الاعلان بتاعي للعمال اللي بتروح. طب ما انا كده بخسر فلوسي. طب يبقى الافضل ايه؟ اختار الاختيار الثاني اللي هو people living in this location، الناس بس اللي عايشه في المكان ده. طيب انا لو ببيع تيشيرتات لا عادي people living recently in this location. طيب الاختيارات ايه؟ وكل واحد طبعا يستخدمها على حسب النيتش بتاعه. اول واحد ناس كانت عايشه، ناس عايشه او كانت مؤخرا في اللوكيشن ده. تاني اختيار ناس بس عايشه في اللوكيشن ده. تالت اختيار ناس بس كانت مؤخرا في اللوكيشن ده مش الناس اللي عايشه. رابع اختيار ناس بتسافر للوكيشن ده. يعني مثلا لو عايز اعمل خدمات حج وعمره فانا اروح اختار السعوديه واختار بيبول ترافلنج ان ذيس لوكيشن، بتزور مش عايشه. فهمتوا الفكره؟ هي بتستخدم اكتر في مجال السياحه. ايوه. طيب كده احنا طب خلصنا ما هو احنا كده ممكن من تاني النقطة دي نجيب ناس عرب عايشة في مصر. ازاي؟ من تاني النقطه اللي هي اللي هي بيقول لايف جيمنج اكسس لوكيشن. ماشي، ما انت هتحدد القاهره هيجي لك كل اللي عايشين في القاهره. هتحدد ازاي ناس آه، عرب او خلايجه؟ عشان احنا هنا بنحدد الجنسيات مفيش جنسيات لسه، واحده واحده. تمام. طيب هنا احنا بنحدد المكان بس. احنا مثلا محددين القاهره، محددين الدقي، الناس اللي في الدقي كلها مفيش جنسيات. دي النقطه الاولانيه اللي هي المكان. بعد كده لو نزلنا لتحت شويه هتلاقي السن. فانا عارف العميل بتاعي مثلا من 25 سنه ل 50. ده كله بجيبه منين؟ من الباير بيرسونا، الورقه اللي انا كنت عاملها. عارف ان العميل بتاعي رجاله وستات، لا رجاله بس، لا ستات بس، ببدا اختار الكلام ده. ده ما فيهوش اي مشكله، بيتهيألي سهل. المشكله بقى في حته الديتيل تارجت اللي هو الاستهداف التفصيلي.
طيب خلينا نتكلم في ان انا اول مره اعمل اعلانات في حياتي. ازاي اعمل تارجت صح؟ انا مش عايزك تجود ومش عايزك تشغل دماغك، كل اللي انا عايزه هتكتب النيتش اللي انت شغال عليه هنا. يعني انا شغال في الماركتنج، هتكتب ماركتنج بس. طب شغال في الريل استيت العقارات، تكتب ريل استيت بس. شغال في الهدوم كلوزنج بس. شغال في الشوز شوز بس. طيب ليه؟ خلينا نكتب مثلا ماركتنج. هيجي لي ماركتنج، هختار. ايه ده؟ هو احنا هنعمل الاعلان لكده بس؟ لا. بس طب امال انت قلت لي ليه اكتب ده؟ لانك مجرد ما بتحط النيتش الاساسي بتاعك، لو دوست على كلمه اقتراحات اللي مديها لك الفيسبوك، هيبدا يطلع لك كل حاجه ليها علاقه بالنيتش بتاعك. ها؟ هي بالملي نفس الكلام. ريال ستيت. ريال ستيت. ريال ستيت. انا مش كاتب الايه اصلا. ماشي. ريال ستيت. حلو. وجينا في الاقتراحات هيطلع لك كل حاجه ليها علاقه بالريال استيت. ريال بس يعني عقارات، عقار نفسه، شقق، بيوت، بيدور على عقارات، عقارات عشان يستثمرها. كل الكلام ده ليه علاقه بالعقارات. بتبدا كل ما بتدوس بيظهر لك اكتر اللي ليه علاقه بالعقار. لو ماركتنج هيظهر لك الحاجات اللي ليها علاقه بالماركتنج، لو لبس بيظهر لك اي حاجه ليها علاقه باللبس. طيب انا بختار قد ايه؟ يعني دي شقق، بختار قد ايه؟ تختار كل حاجه طالما لسه هي في الاقتراحات عندك ليها علاقه بالمجال بتاعك. طب ما هو كده انا هوصل للناس كتير قوي على الفاضي. اه انت حاطط اهتمامات قريبه من الاهتمامات اللي انا عايزها، بس برضو مش اللي هي. عشان كده الفيسبوك عامل لنا اختيارين كمان، واحد اسمه اكسكلود وواحد اسمه النارو اودينس. ايه دول؟ نمسك حاجه حاجه عشان ما نتوهش. اول حاجه اللي هي النارو اودينس، دي تضييق الجمهور. يعني ايه؟ يعني بيقول لك لما تدوس على النارو اودينس هيفتح لك خانه كمان، بيقول لك ان انت اديني هنا اهتمامات، اخد منها واحده ومن فوق واحده. يبقى كده انت حطيت اهتمامين لازم يتوفروا في العميل بتاعك. طيب انا ممكن استغل دي ازاي؟ وليكن انا عايز اعمل كلاس ايه، فانا قلت كل الناس اللي ليها علاقه بالعقارات بس لازم يكون مهتم بمرسيدس، مرسيدس بنز مثلا. كده هو هيعمل ايه؟ هيجيب لازم يكون مهتم بحاجه من فوق وحاجه من تحت. طب تحت احط حاجه واحده؟ لا، احط اكتر من حاجه عادي. بي ام دبليو. في السبليست برضه ليها. بس انا حاطط عربيات بس، فهيبدا يطلع لي كل العربيات. اه ليها. حط مثلا عايزين نحط الناس اللي داخله من ايفون بس، براوز، بيهيفير، موبايل ديفايس يوزر، باي براند، ابل. حط الموبايلات الغاليه. ده معناه ايه؟ انه لازم يكون دخل الفيسبوك من الموبايل ده. ببدا احط كل الاختيارات اللي انا عايزها، بيبدا ان هو يجيب لي لازم العميل في اختيار من فوق واختيار من تحت. طب انا كده ضيقت الى حد ما، بس برضه انا عايز اضيق اكتر. في عندي الاكسكلود لو اخترتها بيبدا يقول لي ان عايز تستبعد مين. استبعد خالص بقى. وليكن انا عارف ان محدش متجوز مثلا هيشتكي، اقول له المارج ولا المارج. فكده استبعدت كل المتجوز. طب انا مثلا عارف ان السناجل مش هتشتري، فابدا استبعد على حسب النيتش بتاعي. انا عارف العميل بتاعي، مش انا كاتب في ورقه كل التفاصيل بتاعته. عارف مين اللي بيقعد يسال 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 وفي الاخر ما يشتريش، ما انا استبعده من البدايه. فهمنا كده النقطه دي؟ ها؟ حد عنده اي سؤال فيها كتارجت؟
طيب انا الجمهور بتاعي هنا بيقول لي المتوسط بتاع الناس اللي انا حاططها، لو اقل من 500,000 بختار العلامه دي. طيب العلامه دي بتقول لي ايه؟ بيقول لي ان هو هيبدا يوصل الاعلان بتاعي لناس خارج الاستهداف بتاعي، بس هو يعتقد انهم ممكن يبقوا مهتمين بالمجال بتاعي. لو انا التارجت بتاعي اقل من 500,000 فاختارها لانها هتزيد شويه بحيث ان يبقى الجمهور بتاعي كويس. لو هو معدي ال 500,000 يبقى انا مش محتاج ان انا اختار. لحد هنا تمام؟ تمام. اللانجوج اللي هي اللغه، ناس كتير تعتقد ان اللغه اللي انا بحطها هنا دي اللغه اللي بيتكلمها العميل اللي انا عايزه. لا، دي اللغه اللي الانترفيس بتاع الفيسبوك بتاعه عنده. يعني مثلا لو حطيت انجلش، والطبيعي ان احط انجلش لو انا بختار ناس كلاس A، لازم الموبايل بتاعه يكون بالانجلش، فهي او الفيسبوك بتاعه انجلش، مش هيوصلني للناس الفيسبوك بتاعه بالعربي. فهنا اللغه، طب انا عايز احط اكتر من لغه، حط. طب انا عايز يوصل لكل اللغات، سيبها فاضيه. حلو الكلام لحد هنا؟ حلو. طيب كده انا اخترت الجمهور بتاعي، هنزل لتحت شويه هلاقي في حاجه اسمها البليسمنت. يعني ايه؟ يعني اماكن ظهور الاعلان بتاعي. في الطبيعي الناس بتسيبها ريكومندد، انا ما بحبش اسيب حاجه زي ما هي، لا انا اختارها مانوال عشان ابدا اختار بمزاجي انا هعمل الاعلان فين. طيب انا عايز الاعلان بتاع الفيسبوك بس، هشيل الكلام ده. طب انا عايز الاعلان بتاع الانستجرام بس، انا بحب ان انا لو هعمل اعلان للفيسبوك اسيب للفيسبوك بس، ما احطش الاثنين. ليه؟ انا اعمل الاعلان للناس اللي على الفيسبوك بطريقه معينه، وهعمل الاعلان للناس اللي على الانستجرام بطريقه معينه، فاعمل ده لوحده وده لوحده. طيب انا اخترت الفيسبوك او الانستجرام او الاثنين مع بعض، هو على حسب برضو الحاجه اللي انا بعملها. هبدا انزل لتحت شويه، هلاقي ان هو بيقول لي الاعلان يظهر فين. طب انا مثلا الاعلان بتاعي فيديو، ليه اخليه يظهر في الماركت بليس؟ مش محتاج، هشيل. طب انا الاعلان بتاعي منتج بيتباع ورخيص، طب انا هخليه يظهر في الماركت بليس واشيل مثلا الفيديو. ببدا اختار يظهر فين وما يظهرش فين، كل دي اختيارات. يظهر في الريلز، يظهر في الماركت بليس، يظهر في الفيديو، يظهر في الستريم اللي هو البث المباشر، يظهر في السيرش، يظهر في المقالات. اللي انا حابه بعلم عليه، اللي انا مش حابه بشيله. مفيهاش ادنى مشكله. بعد كده هنزل لتحت، مفيش اي اختيارات تاني، هبدا ادوس نيكست. لحد هنا في اي ازمه؟ لا هي بس الأخيرة اللي كانت الأخيرة دي الثلاثة دي يظهر مالها؟ ايه اللي مش فاهمه فيها؟ السيرش ده بيظهر في انا السيرش. والله ببيع مثلا عقار، فعامل له فيديو، البوست بتاعي فيديو، فطبيعي احطه في الفيديو. طب انا مش عامله فيديو، ليه احطه في وسط الفيديوهات؟ أيوه. طيب اللي انا هبيعه دوت مثلا عايزه ما يظهرش في السيرش. لما بيكتب السيرش بظهر انا وناس تانية، الناس التانية دي سعرها اقل مني، فمش عايزه يظهر في السيرش. ببدأ انا على حسب المنتج بتاعي اختار الفلاتر اللي يظهر فيها. لسه بتعمل سبليت تيست من البدايه خالص، سيبها ريكومندد ان هو كله. أه. لكن لو انت عملت تيست قبل كده وعارف ان انت مثلا في الفيديوهات بتجيلك افضل، فاختار الفيديو. الماركت بليس ما بيجيبش تحويل قوي، اشيل الماركت بليس وهكذا. انت تجربتك هي اللي بتحكم. حلو كده؟ تمام، هندوس نيكست. هيبدا يدخلني للصفحه اللي بعديها. ايه الصفحه اللي بعديها؟ طبعا هفتح الاد ريفيو عشان ابقى شايف الاعلان بتاعي. الصفحه اللي بعديها بيقول لي اختار انت عايز تعمل اعلان على انه صفحه. وليكن انا عايز اعمل على صفحه احمد نصر. بيقول لي انت تعمل اعلان على الانستجرام، فالانستجرام بتاعك مربوط تمام. طب لو مش مربوط هيقول لك لازم تربط. حلو كده طالما انت مختار الانستجرام. طيب هبدا انزل لتحت، بيقول لي اد سيت اب، انت عايز ايه؟ هتعمل اعلان ولا هتختار اعلان معمول بالفعل ولا هتعمل ايه؟ في الطبيعي انا بحب اختار اعلان او بوست عامله بالفعل. ليه؟ هبقى عملته وشفته وجربته وحطيت عليه كومنت عشان اعرف بيظهر للناس ازاي، ابقى عارف كل التفاصيل بتاعته. غير ان انا اعمل اعلان دلوقتي ما انا مش هبقى عارف اي تفاصيل فيه. فانا هختار اعلان معمول قبل كده وانزل اقول له سيلكت بوست، يعني اختار، هختار البوست. ابدا مثلا ادور على البوست اللي انا عايز اختاره، وليكن
ده، وادوس كونتينيو. هيبدا يجيب لي شكل البوست على المنصات كلها اهو. بيقول لي في الفيد شكله هيبقى عامل كده، في الريلز هيبقى شكله عامل كده. تمام كده، تمام. هدوس ببلش. هيبدا ان هو الفيسبوك يراجع الاعلان بتاعي، لو ما فيهوش اي حاجه مخالفه اشغلها. طيب مجرد ما ادوس ببلش، لو انا مش رابط الفيزا بتاعتي هيجي لي ان انا اربط الفيزا بتاعتي زي كده بالظبط. هختار الحاجه اللي انا عايز اربطها، سواء بقى فيزا او باي بال او بطاقات ميزه. ادوس له نيكست. هيقول لي دخل اسم على الفيزا، ال 16 رقم، الشهور، شهور الانتهاء، السي في في دوت اللي هو في ظهر البطاقه 3 ارقام. دوست سيف، خلاص انا ربطت البطاقه. لحد هنا في اي مشكله؟ كده أنا تقريبا خلصت الاعلان. هنرميه ونجيب اعلان كان معمول بالفعل عشان نتكلم عن النقطه اللي بعديها. فيها اي ازمه النقطه دي؟ تمام. ماشي، اتفضل. طيب هو لحد هنا كده احنا عملنا الاعلان. طيب لما بعمل الاعلان بيبقى شكله عامل ازاي؟ لا، نجيب اعلان كان شغال. مجرد ما بيبدا ان يفتح قدامي، بيبدا ان هو يقول لي والله هو وصل لقد ايه، تفاعل معايا قد ايه. وصل لقد ايه هنلاقيها في الريتش. النتائج بتاعته هلاقيها في الريزلت. طيب التكلفه لكل نتيجه هلاقيها في الكوست بير ريزلت. يعني انا مثلا بيقول لي هو وصل ل 35,000 بني ادم، كل واحد تفاعل معاه ب 43 قرش. هم 1110، يبقى انا صرفت فلوس قد ايه؟ 515 جنيه. حلو الكلام ده، دي اول البدايه. طيب انا عايز اشوف بقى مين تفاعل معايا والكلام ده، هروح للفيو تشارت. هبدا انزل لتحت. هو بيقول لي في اول يوم اللي هو 2 نوفمبر تفاعل معايا 106 بني ادم. بعد كده تفاعل معايا 286 بني ادم. برضه بتفرق في ايه؟ في الايام. مثلا لو انا عامل يوم الخميس والجمعه والسبت، فابقى عارف الناس بتتفاعل معايا في يوم ايه، وهكذا. بنزل لتحت بيقول لي والله اللي تفاعل معاك من سن 18 ل 24، 10% رجاله، 2% ستات. 25 ل 34، 34% رجاله، 4% ستات. انا شايف ان الرجاله اكتر، فالاعلان الجاي هبقى اخلي الرجاله بس، مش هخلي الستات. طيب اكتر تفاعل معايا من سن 25 لسن 44، فالطبيعي ان انا هشيل السن بعد كده خليه من 25 ل 44 بس. فببدا ان انا اشوف الكلام دوت البلاتفورمز. لو انا عامل مثلا فيسبوك وانستجرام، بيبدا يقول لي الفيسبوك اعلى حاجه عندك اهو، فعل معاك 35,000 من خلاله. فهمنا كده النقطة دي؟ ببدأ إن أنا أمسك الحسابات ديت، وأبدأ إن أنا عارف مثلا إن أنا أعدل فيها والكلام ده كله. حلو؟ حلو. طيب عندك أي مشكلة في النقط دي؟ لا، هو انا طب انا دلوقتي لو عايز اجيب الجمهور بقى نفسه اللي انا عامل عليه الحمله واللي يتفاعل معايا. طب ما هو ده اللي أنا كنت لسه بقول. لا، كتارجت لا، ما بتظهرش. ما بيقولكش مثلا إن اللي مهتم بعقار أو هاوس 10%. لا، ده أنت اللي تستشفها مع نفسك من التعامل معه. انت بتبقى عارف مثلا اللي قدامك ده كان مهتم بايه اكتر، مثلا شقق، بيوت، فيلل، الكلام ده كله من التارجت بتاعك، فانت بتبقى عارف انه في التارجت بتاعك افضل. لكن هو ما بيقولكش النقط دي. ايه تاني؟ اسال. تمام. طيب كده كان حته الفيسبوك عموما.